أسرع سلطة معكرونة وبمكونات كتير بسيطة، والطعم رح يطلع معنا غير شكل. رح أعملها على طريقتي، يلا تعالوا شوفوا كيف طريقة تحضيرها. بالبداية بحتاج معكرونة مسلوقة أي شكل انتو بتفضلوه، وبحطها بجاط، بضيف فوقها الفليفلة الخضراء المقطعة، ورح أضيف الجزر المبروش، ورح أضيف الذرة، ورح أضيف الفاصوليا الحمراء، ورح أحرك المكونات مع بعض. رح أضيف ملح وفلفل أسود مطحون وأوريجانو بيعطينا طعم كتير طيب، وزيت زيتون، وعصير ليمون، ورح أرجع أحركهم مرة تانية ياخدوا النكهات من بعض. وهيك عندي بعد ما جهزت، ما بحكي لكم الطعم كتير طيب. كنت معكم نسرين السعدي، لو عجبتكم وصفتي ما تنسوا الاشتراك بصفحتي، وصحة وهنا للجميع، دمتم بأمان الله.